عمو انا اريد اتقدم لبنيه، بس يا هلا اروح ليه يقول لي البنية هاي مو زينة. بنت من هي؟ من؟ بنت ابو احمد. انت زين ما دام زميلتك انت واثق من عندها، انت شخص. وانا واثق من عندها، بس تعرف احنا عرفنا العشائري الا نروح نساله هيك. ماشي، عندي لك فكرة، روح اسال على بنات، قول لهم بنات المختار ابو كلم شلون هين، وتعرض للخبر. ماشي. بعدين انا اعطيك الجواب. هسه انا شو اسوي؟ سالت على بنات ابو كنو كلوا لهم مو زينات. زين هسه المختار انا شو اقول له؟ قل له بناتك مو زينات؟ ما اعرف شلون افاتحك بالموضوع. احكي احكي. عمو سالت على بناتك وحشاني، يعني قالوا لي بناتك مو زينات. ليش تضحك؟ هو هذا اللي اريد افهمك اياه. شلون يعني؟ حبيب، هاي ابوها مؤذن مال الجامع ومن الناس الطيبين، وانا ما عندي بنات. ما عندي بنات، بس ما عندك بنات؟ اي، بس حبيت اوصل لك العالم ما تحب الخير للناس.